شاء الله ده هيكون كورس هنبدأ فيه نتعلم الفوتوشوب والجرافيك ديزاين. هنبدأ من الصفر خالص ونوصل إن شاء الله لمرحلة كويسة جدا بحيث الناس تبقى مؤهلة إن هي تشتغل في المجال ده. بعد كده إن شاء الله هنكمل ونتعلم برنامج إليستريتور، هو تبع شركة أدوبي برضو اللي عاملة الفوتوشوب. إن شاء الله بعد كده كمان هندخل في حاجات إيه هو الموشن جرافيكس، وهناخد فكرة عن المجالات دي كلها إن شاء الله ونتعلمها كويس. المفتوح قدامي ده هو فوتوشوب 2015، لكن لو واحد يعني عنده حاجة قديمة شوية 2014 أو حتى CS 6 فهو ما فرقش كتير قوي. الفوتوشوب بالذات من أول CS 6 لغاية 2016 يعني الفروق كانت بسيطة جدا جدا، مش هتفرق كتير. يمكن اللي فرق هو برنامج إليستريتور في بعض الأدوات زي البين تول، لكن هنا مفيش فرق كبير. نبتدي إن شاء الله. قبل ما ندخل في الكورس نفسه، حابين نعرف احنا ليه محتاجين نتعلم الفوتوشوب او ده هيفيدنا بايه في حياتنا. في ناس عندها فكره، لكن يعني انا موجه الكورس للناس اللي ما عندهاش فكره خالص، بدأ من الصفر. اللي الناس تعرفه، الناس العاديه تعرفه عن الفوتوشوب ان هو برنامج بيركب صور على بعض او بيدمج صور. لكن الحقيقه هو برنامج بيعمل حاجات كتير جدا يأهلك للشغل في كذا مجال. ناخد سريعا فكره عنها، عن ايه الحاجات اللي ممكن نستفيد بيها. هتشتغل نوعين من الشغل ان شاء الله بعد كده. يا اما هتشتغل في شركه بتاعت دعايه واعلان، او شركه بتاعت جيمز، او شركه بتاعت ويب ديزاين. يعني في اكتر من مجال بيعوز ان انت تبقى ملم بالفوتوشوب، سواء يعني عندك فكره عنه او هتتخصص فيه. ده جزء من الشغل. في جزء تاني من الشغل وهو الفريلانس، ان انت تشتغل من البيت اونلاين، تأدي مهمات معينه اونلاين عن طريق مواقع وسيطه زي فريلانسر دوت كوم او زي ابورك. في مواقع كتير جدا، فايفر، يعني في اونلاين كذا موقع ممكن وانت قاعد في البيت يعني سواء يكون ده شغلك الاساسي او تزود دخلك. طيب ناخد فكره. حاجات انا قابلتها في شغلي يعني اونلاين على موقع كان اسمه ايلانس، اللي هو بعد كده بقى اسمه ابورك. يعني ابسط الحاجه المشهوره والمعروفه هي البوك كفر او اغلفه الكتب. ده غلاف زي ده اللي بيصمم الاغلفه دي. حتى الكتب المدرسيه او الكتب العاديه، سواء الغلاف او سواء يعني لو الكتاب فيه صور او حاجات زي كده، صور توضيحيه، بيكون عامل الحاجات دي هي ناس بتكون محترفه في الفوتوشوب. الحقيقه هو طبعا الديزاين عموما لازم هيكون مع الفوتوشوب برنامج اسمه إليستريتور. هو برنامج شبيه بالفوتوشوب لكن هو اكتر للرسم. يعني الفوتوشوب هو لتعديل الصور وبرضه بيستخدم في الديزاين، ولكن لو انت عايز ترسم من الصفر فالإليستريتور هتعوزه. يعني هو غالبا البرنامجين بيشتغلوا مع بعض. في طبعا فروق ما بين البرنامجين هنقولها ان شاء الله في وقتها عشان ما نلخبطكمش. ودي امثله اهي على حاجات بتتصمم باستخدام الفوتوشوب. يعني معظم اللي انا هوريه لكم دلوقتي هو بيستخدم بالفوتوشوب والإليستريتور، غالبا الاثنين مع بعض. دي اول حاجه. الحاجه التانية هي البراند ايدنتيتي. كل حاجه بتشتريها معنى اخر هو براند. البراند ده بيكون عليه الشعار، اللوجو بتاع الشركه. اللوجو ده بيكون موجود على كذا حاجه. اي برودكت او اي منتج انت بتشتريه بيبقى عليه حاجه مميزه ليه، دي اللي بيصممها الجرافيك ديزاين. كمان البيزنس كارد او الكروت الشخصيه برضه ان شاء الله دي حاجه هنتعلمها مع بعض. كمان كتب الاطفال والكاريكاتير والرسومات بصفه عامه. طبعا موضوع الرسم ده هو في نوعين، هو في رسم بالإليستريتور وفي رسم بالفري هاند. يعني ده متجه ناحيه الفنون الجميله شويه، هو بيعوز حاجه اسمها جرافيك تابلت، وطبعا ده بيعوز دراسه يعني منفصله شويه، لكن هو برضه بيتعمل بالفوتوشوب. كمان من اشهر الحاجات اللي بتتصمم بالفوتوشوب والإليستريتور الفلايرز، بروشورز، البوسترز. الحاجات دي كلنا شفنا في حياتنا حاجات من دي. فلايرز، او يعني واحد عايز يعمل اعلان عن شركته او منتجه فبيعمل ورقه صغيره فيها شرح تصميم بسيط، طبعا لازم يكون جذاب للمنتج اللي هو بيسوقه. كمان الرسومات التوضيحيه، يعني سواء في كتب الاطفال او الكتب المدرسيه او حتى الكتب الكبيره، الكلام ده اللي بيعمله ناس بتستخدم الفوتوشوب، مصممين ورسامين. محتاج يعني شوية معرفة فنية لكن مش شرط. يعني حتى لو انت مش رسام محترف في وسائل ترسم بيها حاجات قريبة من كده. حاجة كمان مهمة قوي وهي الانفوجرافيك. الانفوجرافيك دي يعني من اسمها انفو وجرافيك، يعني رسم بيبين معلومات معينة. انت عايز توصل معلومات معينة لشخص، ترسمها بصورة مختصرة وشكلها كويس ويفهم منها الإنسان من نظرة بسيطة ايه هو
ايه هو الموضوع اللي عايزين نتكلم عنه. ده جزء حلو جدا ومهم من الشغل، والجزء ده مهم لان بعد كده ده بيكون مقدمة لحاجة اسمها الموشن جرافيكس. يعني الحاجات اللي انت رسمتها دي عشان تعمل انفوجرافيك هتاخدها على برامج تانية اشهرهم الافتر افكت، وتاخد الرسومات التوضيحية دي اللي انت رسمتها وتحركها على الافتر افكت وتعمل بيها فيديو بسيط مع شرح. اكيد شفنا حاجة زي كده سواء في اعلانات على التلفزيون او في اليوتيوب. كل الكلام ده بيبتدي بالفوتوشوب وبرضه مع برنامج الاليستريتور. طبعا كمان موضوع اللوجوهات حاجة من اشهر الحاجات اللي بتتعمل ببرامج التصميم. في كمان حاجة مشهورة، اللي بيروح يتصور عند اي استوديو سواء يعني صور شخصية ليه او صور فرح، بتلاقوا الصورة طالعة يمكن احسن شوية او في عيوب في الوش بتكونش باينة. بتلاقوا لما الواحد بيطلع من الصورة بتكون احسن بكتير، العيوب دي بتتشال. اي حبوب في الوش مش عارف ايه الكلام ده بيتعمل، انت تقدر تعملها صورك الشخصية او تشتغل في استوديو وتوفر لنفسك فرصة عمل. دي حاجات كتير قوي، في حتى ناس تشتغل اونلاين الموضوع ده كتير قوي، ناس تبعت لها الصور بتاعتها وهي تعدل لها تعديلات معينة او طلبات شخصية هي عايزاها. حد مليان شوية نخسسه، او حد خسان نتخنه، او في عيوب في الشكل، او حتى حاجات لعب في الشكل بالشكل ده، كل ده بيتعمل بالفوتوشوب. في كمان التيشيرت ديزاين او تصميم الملابس. الناس الديزاينرز لازم يكون عندهم خلفية عن الفوتوشوب، سواء اللي بيصمم الرسومات او اللي بيصمم الملابس نفسها. في كمان جزء مهم قوي بيتعمل بيه الفوتوشوب والإليستريتور، وهي حاجة اسمها اليو اي. اليو اي هي اختصار لكلمة يوزر انترفيس. اي حد بيستخدم الكمبيوتر او الانترنت او الاندرويد بيلاقي الحاجات دي. اي ويب في اي صفحة انترنت هتشوف اشكال شبيهة بالحاجات دي في اي برنامج. يعني حاجة زي كده مثلا دي بتتصمم بالفوتوشوب والإليستريتور، بياخدها المبرمج. يعني دي بتكون خطوة اولى في عمل اي برنامج. بنعمل الاشكال دي بنرسمها اي برنامج او اي طبعا صفحة ويب انترنت، او حتى برنامج او لعبة بسيطة على الاندرويد. بتبدأ طبعا الحاجات اللي انا بتكلم عن الحاجات ال 2 دي طبعا، اللي هي 2 دايمنشن مش ال 3 دي. كل ده بيستخدم فيه الفوتوشوب والإليستريتور. انت بيكون مهمتك تصميم الاشكال دي. البرنامج او صفحة الويب بتبتدي بفكرة، بعد كده اللي بيصمم او اللي بيعمل الويب او اللعبة او البرنامج بيشرح للديزاينر هو عايز ايه، والديزاينرز بيبتدي يرسم له الحاجات اللي هو عايزها عشان يبدأ يعرضها بعد كده، يعمل بيها برنامج او يعمل بيها كل الايقونات والحاجات دي كلها بيصممها ناس بتشتغل على الفوتوشوب والإليستريتور، الاتنين غالبا الاتنين مع بعض. او حاجة زي كده مثلا دي واجهة البرنامج بيلعب ميوزك مثلا، ده بيتعمل بالفوتوشوب. دي كلها حاجات مهمة جدا وبتوفر فرص عمل كويسة جدا. في جزء كمان اللي هو الجيم يو اي، اللي هي الحاجات دي اللي هي واجهة اللعبة. انت اول ما بتبتدي اللعبة سواء 2 دي او 3 دي، يعني حتى الالعاب ال 3 دي بتعوز واحد يعمل ديزاين للواجهة زي كده. كل الكلام ده انت ان شاء الله هتتعلم تصممه. كل دي برامج او العاب بتتصمم بالفوتوشوب والإليستريتور. طبعا اللي بيعمل الكلام ده هو بيكون جزء من تيم. من الصعب شوية ان انت تحترف في كل حاجة. غالبا بيكون في مصمم وبيكون في مبرمج بيستلم منه الشغل اللي هو بيصممه ويبرمجه. حتى في شغل الموشن جرافيكس او شغل الافلام بيكون في ويب ديزاينر بيصمم الحاجات، وواحد تاني اللي هو الانيميتور بيشتغل على برامج زي الافتر افكت بياخد الشغل ده ويحركه. طيب خلونا ندخل على حاجة تانية بعد كده، وهي الموشن جرافيكس، ونشوف ازاي هتحتاج الفوتوشوب والإليستريتور هينفعوك في انك تعمل فيديو زي كده. منذ كانت الأبجدية ولدت المعرفة، ولما وجدت المعرفة أصبح لزاما عليها أن كل شكل من الأشكال اللي بتتحرك قدامنا دي الأول بيترسم، بتصممه وبترسم الرسومات دي بناء على الفكرة بتاعت الفيديو. وبعد ما بتخلص رسم بتدي الكلام ده. يعني انت ممكن تدرس الرسم والتصميم وبعد كده تاخد الكلام ده وتحركه. بس لو انت بتشتغل في شركة يعني كبيرة شوية غالبا بيبقى فيها احترام للتخصص، بيبقى في واحد بيرسم ويصمم وواحد تاني يستلم منه الشغل ويكمل عليه وهو الانيميتور ويبتدي يحركه. تكون نواة لصرح تربوي وبذرة صالحة في تربة الغربة التي تلاشى الدار لتأسيسها نخبة من الأكاديميين والإعداد المتأني لبرنامج تربوي تعليمي. غالبا اللي بيحرك الحاجات دي هو برنامج الافتر افكت. في طبعا برامج تانية كتير بس ده يعني يمكن اشهرهم. الافتر افكت هو مش مجرد برنامج تحريك، هو برنامج اسمه كومبوزيتور، او يعني ليه كذا وظيفة تانية.
بالنسبة لتحريك الأشخاص زي دي برضو بيتعمل على الافتر افكت، نخبة من الأكاديميين. لكن بيتعمل بطريقة يعني أدق شوية وتخصصية أكتر على برامج تانية زي مثلا تون بوم أو الأنيم ستوديو، وكان الأول زمان الفلاش، برامج كتير للأنيميشن. ممكن ناخد مثال كمان، حاجة زي Little girl in Africa walked 10 miles for water. Afternoon, 13 speed in America will make a كل الكلام ده لازم تكون عشان يتعمل محتاج جرافيك ديزاينر، حاجة زي كده. توماس أديسون لولا حققوا أحلام كبيرة يمكن يجي في بالك سؤال: هل أنت ممكن تحقق حلم كبير؟ كمان في حاجة تانية، الإنتاج شغل الإعلانات. طبعا الموشن جرافيكس ده بيستخدم في المجال الإعلاني، وده مجال شغل كويس جدا جدا، مجزي ماديا كويس قوي. في جزء كمان هو الإنتاج السينمائي أو إنتاج الأغاني، بيستخدم فيه برضو الشغل الجرافيك ديزاينر والفوتوشوب مع الإلستريتور مع الموشن مع الأفتر إفكت، بتعمل بيه أغاني زي كده مثلا. شايفين شكل الكلام اللي بيتكتب ده مع السلم مع الاشكال اللي هي بتعمل لها انيميشن مع الاغنيه. الكلام ده محتاج حد يكون على علم، بيعرف يكتب ويرسم بالفوتوشوب والإلستريتور وياخد الكلام ده. هو طبعا ممكن يرسم على الافتر افكت على طول، بس الافتر افكت مش برنامج رسم احترافي، هو هيحتاج وعلى فكره هي البرامج دي كلها من شركه ادوبي، يعني فهي متوافقه مع بعض وبتشتغل مع بعض. حاجه زي كده مثلا. كل الافكتات دي بتتعمل برضو بالافتر افكت. كل الكلام ده لازم يبقى عندك فكره عن الفوتو، يعني بيبتدي بانك تدرس الفوتوشوب والإلستريتور. ده طبعا يعني رسمه زي رسمه العين دي انا عاملها، رسمتها على ورقه وبعد كده عملت لها سكان وبعدين لونتها في الفوتوشوب. ده طبعا جزء تاني الديجيتال بينتينج. والديجيتال بينتينج هيدخلنا على حاجه اللي هي الكونسبت ارت، تصميم شخصيات الكرتونيه وتصميم شخصيات الالعاب. طيب لو انت مش حابب الرسم والتصميم قوي، مثلا نقول ان انت حابب اكتر الانيميشن، انت حابب التحريك والشغل، تعمل شغل افلام وكده، هل انت يعني مش محتاج هنا تتعلم الفوتوشوب او الإلستريتور؟ في الحقيقه لا، انت محتاج. ما حدش بيعمل فيديو موشن جرافيكس لوحده كده، هو بياخد شغل من ديزاينر ويحركه، حاجات معينه اترسمت هو هياخدها ويحركها. ايوه ده ممكن ده يبقى تخصصك، مش لازم تكون بتعرف ترسم، بس لازم يكون عندك فكره كويسه جدا عن الفوتوشوب وعن الإلستريتور وعن الرسم وعن التصميم وعن ازاي الشغل ده بيتعمل ويترسم. حتى لو انت هتبقى مهمتك ان انت مجرد تستلمه من الديزاينر وتحركه، لازم انت تبقى فاهم هو الكلام ده بيتعمل ازاي. ليه لازم تبقى فاهم؟ اولا لان البرامج دي كلها متشابهه، يعني فكره اللايرز وفكره حاجات كتير، يعني حاجه اسمها بلند مود والاوباسيتي وحتى البين تول، يعني في تولز كتير قوي مشتركه ما بين برامج الرسم والتصميم وما بين برامج التحريك. انا عارف ان هي يعني بالنسبه لك كواحد لسه جديد ومش ما دخلش في المجال هتبقى مستغرب الحكايه دي، بس دي حقيقه. البرامج فيها تشابه كبير. غير كده لازم تبقى فاهم انت لما تشتغل في شركه وتشتغل جزء هتبقى جزء من فريق. لو انت استلمت الشغل مثلا من ديزاينر وفي غلطه او في حاجه انت عايز تعدلها، انت مش هتعرف توجهه، يعني انت مش هتعرف تقول له إيه لا خلي لي دي كذا، انت ممكن تطلب منه طلب ما ينفعش يتعمل قوي. فهي تبقى لازم يبقى عندك فكره كويسه. ممكن حتى مديرك في الشغل يدي لك الشغل انت كانيميتور، يعني بيقول لك طب عدل حته صغيره، يعني فهو انت غالبا متوقع ان انت عندك فكره ولو بسيطه عن التصميم، حتى لو انت هتشتغل في مجال مثلا زي ال 3D. طيب خلينا نشوف مثلا برنامج 3D زي 3D S Max، حاجه زي كده. انا بشتغل على 3D Max وعلى سينما 4D، حاجه زي الطياره دي. لو انت يعني بتحب ال 3D اكتر من ال 2D، مش حابب يعني الفوتوشوب والكلام ده، حابب تشتغل على طول 3D على 3D Max او سينما 4D او whatever، في برامج 3D كتير قوي، هل انت في الحاله دي مش هتعوز تتعلم فوتوشوب خالص ولا الستريتور ولا الكلام ده؟ لا في الحقيقه انت حتى لو انت هتشتغل 3D بس، فانت هتعوز برضو الفوتوشوب. طيب بصوا على جسم الطياره دي،
الطياره دي طبعا احنا يعني بنيتها من الصفر، يعني بنبدا نبنيها حته حته من اول. كل حاجه من دي بتبقى مربع ومستطيل وهكذا، وبعدين تتطور. بصوا على جسمها، الالوان دي البرتقاني مع الكحلي مع الكلام ده بيتعمل بايه؟ ممكن تعمله على طول هنا في ال 3 دي ماكس. لكن لو عايز تحط رسومات معينه او تعملها الوان بشكل معين، ممكن تضطر تاخدها وتعمل حاجه اسمها يو في. يعني انت تقطع الاجزاء بتاعه الطياره دي بشكل معين هوريه لكم دلوقتي، وبعدين تبتدي تلونها. بتلونها ازاي؟ بتلونها برضو في الفوتوشوب. هوريكم هنا انا حولتها لايه. حولتها للشكل ده اهو. انا كنت عايز اعملها بالشكل ده، احط عليها الاشكال والالوان دي. الكلام ده انا عامله رسمه في الفوتوشوب، وبعدين ملبسه للطياره كاني واحد ملبسه هدوم، او واحد ملبسه يعني عربيه وليها غطا او حاجه زي كده. ده معنى كلمه يو في. كانها عليها مثلا يعني تراب او متبهدله او حاجات زي كده. الكلام ده بيتعمل كتير قوي في شغل الجيمز، يعني حتى في الجيمز 3 دي بيتعمل موضوع اليو في ده او الرسم. طبعا هو مش الفوتوشوب بس اللي بيعمل كده، هو في حاجات كتير، بس الفوتوشوب يعني جزء مهم من صناعه ال 3 دي، سواء جيمز او يعني ايا كان. اوريكم هنا فكره عن ايه هو اليو في، اللي هو حاجه زي كده. دي الطياره بقطع اجزائها بالشكل ده، كانها عارفين العلبه الكرتون. تخيل كده لو في يعني اهي اجزاء من الطياره دي، مثلا الرفارف دي مش عارف ايه. اوريكم برضو اجزاء اهي، دي اجزاء من الطياره. ببتدي اقطعها والونها هنا في ده الفوتوشوب. طبعا بلونها هنا في الفوتوشوب. دي مثلا الرفرف ده، مش عارف الاجزاء بتاعه المدفع بتاع الطياره اللي هو ده. مثلا حتة تانية هي دي، كل دي طبعا فايلات فوتوشوب. دي اجزاء تانية من الطائرة برضو. ده الجزء بتاع الجزء اللي هو هنا ده برضو بيتقطع. يعني الجزء مثلا بتاع المقدمة ده بيتقطع وبعد كده يتفرد، كأنك بالظبط عندك كرتونة بتفكها وبعدين تفردها قدامك. حتى اسلوب طباعة الكراتين والعلب بتاعت المنتجات برضو بيتم بوسيلة مشابهة، كأنك برضو كأنها يعني 3 دي وانت بتقطعها وبتعملها اهو. يعني بتمسكها تلفها كده بالشكل ده. الكلام ده كله لو انت جرافيك ديزاينر كويس، تعرف ترسم كويس على فوتوشوب، هتطلع الشغل ده بالشكل ده. حتى في الشخصيات، يعني لو انت هترسم، لو انت هتعمل 3 دي مش بس يعني طياره او حاجه زي كده، لو انت هترسم شخصيه برضو بتعمل التكستشر بتاعها، او التكستشر معانا السكن او الاجزاء اللي هتبقى على سطح المنتج بتاعك ال 3 دي ده ترسمه 2 دي. وبعد كده بيتعمل له يعني حاجات معينه. اللي حابب يكمل في مجال ال 3 دي هيبقى يدرسها. بس قصدي اقول لك انك حتى لو انت حابب ال 3 دي اكتر، فانت كده كده هتعوز فكره، ولو يعني فكره معقوله عن الفوتوشوب. يعني اخيرا هوريكم اجزاء من شغلي، حاجات انا اقفل بس 3 دي ماكس عشان هو تقيل شويه. اجزاء من شغلي كنت عاملها. ده مثلا جزء من فيلم تعليمي. طبعا انا مش عامله لوحدي، عامله مع فريق من الانيميتورز في مستقبل ليس ببعيد تبدو الحياة أكثر اختلافا. تقنيات جديدة تدخل عالمنا مباشرة على شبكية. طبعا الكلام ده احنا بنعمله يعني كل كادر، كل فريم من الفريمز دي بياخد وقت. انا كان دوري هو الرسم، مش الانيميشن، ما عدا بس يمكن المشهد ده اللي عملت له جزء من الانيميشن. طبعا ما بيبقاش في وقت ان انت تقعد ترسم بعد كده تعمل انيميشن، هتاخد وقت كتير. عملنا المشروع ده يعني في فترة الحمد لله معقولة، خلصناه يعني في مقابل مادي كويس. طبعا كنا تيم، يعني ما كنتش انا لوحدي، بس انا عملت معظم التصميمات والرسومات دي. عايز اوريكم برضو حاجة من البرنامج وهو بيرسم. دي مثلا رسمة كنت انا عاملها، ابتديت فيها بالفوتوشوب، رسمت فيها طبعا باستخدام حاجة اسمها جرافيك تابلت. ده فيديو انا عامله لنفسي وانا برسم ومسرعه طبعا، ومركب عليه موسيقى. دي رسمه مثلا ممكن تصلح يعني رسومات اطفال، او ان هي تبقى رسمه لفيلم كرتون بعد كده تتاخد وتتحرك، تعمل لها انيميشن وتتعمل مثلا في اعلان او في فيلم او في حاجه زي كده. ان شاء الله هتتعلموا، يعني اللي هيكمل برضو معايا وياخد الستريتور هيتعلم يشوف يرسم الكلام ده فيكتور ديزاين او رسم بالالستريتور. في هنا مثال تاني لرسم ده ديجيتال. ده انا رسمه على الفوتوشوب على طول، ديجيتال بينتينج. وكنت مسجل عشان الناس تاخد فكرة عن الرسم ده بيتعمل ازاي.
طبعا الكلام ده بياخد كذا ساعة، يعني بياخد وقت ومجهود. هوريكم بس في الآخر النتيجة. يعني ده شغل أسرع لكم شوية. يعني إن شاء الله الكلام ده هيكون متاح ليكم اللي هياخد الكورس معايا وهيقدر يشوفه بالتفصيل. معلش أنا طولت شوية في المقدمة دي، بس أعتقد إن هي كانت مهمة جدا. لازم يعني ناخد فكرة عن البرنامج ونعرف هو احنا ليه هندرسه وايه المجالات بتاعته، لان البرامج دي مجالات بتاعتها واسعة جدا جدا ومهمة، وممكن تفتح لك مجالات عمل كويسة جدا. وخلونا بقى نبدأ من الفيديو الجاي، ندخل في البرنامج ونبتدي مع بعض إن شاء الله.